مساء النور للجميع، إن شاء الله تكونوا بألف خير وبألف صحة جيدة. إن شاء الله كلكم تكونوا تابعتوا الحلقة المباشرة اللي بثيتها أعتقد يوم السبت، وعن الملاك جابرييل وعن وباء الكورونا. اللي ما تابع الحلقة بليز يحاول يتابعها، حلقة مهمة وفيها الكثير من العبر والاستفادة. رح نحكي اليوم عن العلاقات العاطفية مع الأبراج، ابتداء من برج الحمل. ما هي رسالة الحمل العاطفية لهذا الأسبوع؟ الفرح، السعادة. You delight in the love of life and bring a spirit of fun to all that you do. فإذا روحك خفيفة هيدا الأسبوع، فرحة سعيدة، رح تحضر الكثير من السعادة والفرح للأشخاص اللي حواليك والأشياء اللي بتقوم فيها هيدا الأسبوع، إن كان على الصعيد العاطفي أو غير العاطفي. شو نتركن هيدا الأسبوع عاطفيا؟ صراحة التركيز منو كتير على العاطفة على قد ما هو على العلاقات الإنسانية والمال والاقتصاد. فلذلك حنلاقيكم هيدا الأسبوع عم تتخلصوا من أشياء، أو حدا رح يتخلص بعلاقاته معكم من أشياء انتهت، والآن العودة إلى توازن بعض الأمور. ممكن تتزعلوا انتوا بعض الأشخاص إما بسبب سوء تفاهم منكم أو منهم، وهذا الشيء رح يخليكم ترجعوا تعيدوا حساباتكم قبل الحكم على الأشياء بالطاقة السلبية. في الناحية العاطفية، البعض منكم اللي داخل في الشراكة الثلاثية رح يقرر ما بين الحمل، الأسد أو العقرب والسرطان، وحيحاول يعمل موازنة ويشوف هو بأي اتجاه رايح. أما الحبيب اللي ترككن في خلال الفترة الماضية أو الأحداث اللي صارت عاطفيا معكن وصار في ابتعاد أو انفصال في الفترة الماضية، رح تراجعوا الحسابات، وممكن هالمرحلة انتهت وستبدأوا مرحلة جديدة. حمل، اكتبوا لي بالتعليقات شو عم بصير معكم، بحبكم كتير، ميرسي لكم. ما تنسوا الاشتراك والشير واللايك. بالتوفيق. عزيزي وعزيزتي مولود برج الثور، الثور شو هو اللي مخبي لكم هيدا الأسبوع عاطفيا؟ وما هي الرسالة؟ الرسالة هي القبول، التقبل، الاستلام. You are ready to release control of situation or people and loving embrace the rhythm of life. الناس اللي بعدكم كامشينهم لهلأ وهن لم يعودوا في مصلحتكم، لا يعودوا عليكم بالنفع، أو أنتوا بانتظارهم واقفين ما عم تتقدموا، أنا الأوان إنه تقطعوا هذه الحبال الأثيرية وتنطلقوا إلى الأمام. اللي عم يسألني كيف أقطع الحبال الأثيرية، بإمكانكم استدعاء الملاك مايكل أو ميخائيل، هو الذي يقطع الحبال الأثيرية. والدعوة الصلاة ممكن تكون كالتالي: أرجو من الملاك عليه السلام مايكل قطع الحبل الأثيري بيني وبين، أرجو من الملاك مايكل قطع الحبل الأثيري بيني وبين 3 مرات، وتعدوا بهدوء وتتقبلوا أن الملاك يقطع الحبل الأثيري. بعد منها بكم يوم تشوفوا لما بينذكر اسم الشخص أو بيصير في نوع من التاتش كيف هي حالتكم. إذا لا تزال الحالة قوية تدعو الملاك مرة أخرى. هذا الشيء مش بالضرورة يصير بس مع الأشخاص اللي بتحبون أو الزوج السابق أو الحبيب السابق، بصير مع الأعداء. تقطعوا الحبال الأثيرية مع الأشخاص اللي حاسدينكم، مع أي شخص في البيت حابين تقطعوا الحبل الأثيري، لأن الحبل الأثيري طاقته قوية طالما هناك في ترابط بيناتكم. كتير من أفكارهم أو أفكاركم ممكن تتضارب مع بعض وتحسوا إنه لا، في ترابط بيناتنا، هيدا هو توأم الشعلة أو هذا هو توأم الروح، تعملوا لهم أسماء، ولكن في الحقيقة هيدا غير صحيح. شو ناطركن عاطفيا هيدا الأسبوع؟ صراحة تغييرات كتيرة إيجابية، لقاءات مع بعض الناس العاطفية، ابتعاد عن الثور والجدي بهذه الفترة عاطفيا، وفئة منكم قررت الانفصال عن الشريك لسبب أو لآخر، أو قد تطلب الانفصال من الشريك لأنه هذا الشيء بالنسبة لها الجلوس بالبيت جيد، إعادة التأمل، تركيز، الحث على الذات. التغييرات الذاتية اللي هتنفع تطلع منكم
فيه من أجل تغيير حياتكم. بالتوفيق للثور. عزيزي وعزيزتي مولود برج الجوزاء، ما هي النصيحة أو ما هو عنوانكم العاطفي لهذا الأسبوع؟ individuality، استقلاليتكم. هون مش الاستقلالية يعني أنا حر أو حرة، لا. individual هو الشخص اللي ينبع منه التأمل، الذكاء، الوفاء، الرسم، الإبداع، الفكر، مستقل كشخصية مستقلة. ما هي عناوين هذه الشخصية؟ You leave your unique stamp of love on everything you do. إذن لكم رمز خاص أو طبع خاص أو خاتم معين أو حضور مميز تتركوه على الأشخاص اللي بيتعاملوا معكم هيدا الأسبوع، بحسوا إنه لكم حضور مميز. لما بتقولوا حضور مميز هيدا ما يعني الانديفيدواليتي. في أشخاص بيكون عندهم، في أشخاص ما بيكون عندهم. خلينا نشوف شو ناطر الجوزاء هيدا الأسبوع عاطفيا. جوزاء عم يتخبط بكثير من القرارات، قلبه مكسور، منو عارف بأي اتجاه بده يروح. أحيانا بحس الحب تركه، أحيانا بحس إنه هو بحاجة إلى الحب، أحيانا هو يترك الحب. هذا الضياع والتخبط ما بين العائلة، الأسرة، الحبيب، القرارات اللي بده ياخدها والأمور المالية الدراسية والاجتماعية. القراءة عاطفية انتبهوا، ولكن بعض الأمور تذكر فيها لأنه هناك أعتقد حضور ملائكي. فبدي أقول لكم إنه رح تغيروا كتير هذا الأسبوع، رح تفكروا كتير، رح تعيدوا حسابات كتيرة. أما من ناحية الزواج فهناك فرصة للزواج بعد ما صار عندكم النضوج الفكري والعاطفي الجيد اللي بهالوقت الحالي صار محوره مسيطر أو مركز عليكم. بالتوفيق لمولود برج الجوزاء. سرطان، يا ترى ما هو عنوان أسبوعكم العاطفي هذا الأسبوع؟ خلينا نشوف. trust، الثقة. شو عم نقول عن الثقة؟ You have a strong connection to your soul, loving voice and have faith in your intuition. فإذا الحدث الداخلي، الحدث الروحي، الحدث اللي بيجي بيقلكن اعملوا هيك، ما تعملوا هيك، تصرفوا هيك، ما تصرفوا هيك، تابعوا مع هالشخص، ما تتابعوا مع هالشخص، هيدا سيء، هذا جيد، هذا ابتعدوا عنه، لا تخطوا هالخطوة، اخطوا هذيك الخطوة. هذا الحدث الداخلي عليكم بالثقة به. ربما فقدتوه من زمان، ربما عاد لإلكم الآن، أو ربما يعود لإلكم هذا الأسبوع بقوة. فثقوا بهذا الحدث الداخلي. شو عم بصير معكم هذا الأسبوع؟ أيضا سرطان، في الحب والعاطفة عندكم لقاء جيد خفيف ولطيف. هذا اللقاء قد يخلق حب جديد وقد لا يخلق، لكن هناك نوع من السعادة في هذا اللقاء. أموركم مع الأصدقاء والصديقات والعائلة لا بأس. عم تحاولوا تثبتوا وجود أو تركزوا على أشياء عاطفية مع العائلة في المحبة. العاطفة مش دائما لست أو حب، محبة. وعلاقتكم مع الأم جيدة هذا الأسبوع أيضا، وأنتم بتطلع والشوق إلى لقاء عائلي أو سفر ممكن كتير ينور دربكم للأيام القادمة. عليكم بالثقة بالنفس والابتعاد عن الشركاء الاثنين اللي تركتوهم ولم يكن ولا واحد منهم جيد بالنسبة لكم. بالتوفيق السرطان. عزيزي وعزيزتي مولود برج الأسد، ما هو عنوانكم العاطفي هذا الأسبوع؟ خلينا نشوف. الإبداع، creativity، هو الأسد بشكل عام من الأبراج المبدعة الفنية. You love to devise new ideas, innovation, form of illumination. فإذا رح يكون عندكم أفكار إبداعية، رموز إبداعية أو تصرفات إبداعية. ممكن خلق جديد لفكرة، للتعامل الرومانسي. في الحب غرقانين، ممكن يصير عندكم إبداع، رسم، تمثيل، موسيقى، فن. فإذا روحوا، انبسطوا، ظهروا، احكوا مع الناس، تعارفوا على الناس، خلقوا فكر جديد لأنه موجود معكم. استغلوه واستعملوه. شو ناطركم هيدا الأسبوع؟ أسد في العاطفة، تغييرات كتيرة صارت معكم، أخذتوا فيها قرارات حسيتوا إنه ما كان عندكم فيها
fairness أو عدل، والآن عم تشوفوا إنه العدل يجب أن يتم بطريقة أو بأخرى لحتى تتوصلوا للأشياء. العدالة اللي جرحت كبريائكم أو جرحت حياتكم أو غيرت أمور ما كنتوا ناويين تكون على هذا المحور، ولكن طلع الموضوع من إيدكم. بالنسبة للعلاقات الثلاثية تغييرات كتيرة خصوصا مع السرطان، الجوزاء، العذراء. وباعتبار إنه الكبرياء عالي عندكم هذا الأسبوع بدكم تحاولوا تهدوا شوي لحتى توصلوا إلى حلول سلمية مع الناس اللي حواليكم، لا تكونوا عدوانيين. تعدد العلاقات النسائية كتيرة عند الرجال اللي يفضلوا التعدد في العلاقة، والنساء في هذا الأسبوع من برج الأسد عندهم علاقات كثيرة أيضا مع النساء كالتوافق، الصداقة، المحبة، اللقاءات الاجتماعية، النجاح مع النساء. علاقتكم مع النساء جيدة، وهناك نوع من الشراكة، شراكة فيها محبة، ليست بالضرورة تكون حب، محبة تؤدي إلى شراكة عملية، شراكة صداقية، شراكة مهنية، شراكة اجتماعية. رح تزدهروا كتير هيدا الأسبوع. واللي ناطرين أولاد هذا الأسبوع ليس جيد. بالتوفيق للأسد. صراحة قراءة حلوة للأسد ومفسرة كتير منيح. عزيزي وعزيزتي مولود برج العذراء، خلينا نشوف ما هو عنوان هذا الأسبوع بالنسبة لكم. Action. خذوا الخطوة. You have the courage to express the unique loving colors of your soul. فإذا عندكم الشجاعة الكافية لتعبروا عن الألوان الروحية اللي عندكم، ألوان روحكم. فاستعملوا الألوان لجلب المحبة، للعلاج، للطاقة، وخذوا الخطوة الأولى للشجاعة. لا تضيعوا الشجاعة تبعكم، لا تكونوا جبنة، لا تتخبوا وراء إصبعكم. عاطفيا، اجتماعيا، عائليا، وعلى جميع الأصعدة. شو ناطركم هيدا الأسبوع عزيزي وعزيزتي العذراء؟ عذراء لقاءات كتيرة، ابتعاد عن بعض الأشخاص الحاقدين والكاذبين، وقرارات كتير رح تاخدوها هيدا الأسبوع في سبيل النمو بالأسرة للعائلة. ممكن أولادكم يجون خطابين، ممكن يجيكم فرص جديدة عن طريق تعارف على بعض الناس، ممكن تشكلوا علاقة جديدة، ممكن يتجوز حدا عندكم في العائلة أو أنتوا، أو ممكن تقتربوا من الشركاء اللي بعدتوا عنهم كانوا جيدين لإلكم وتحملوا حد للشريك اللي ليس في مصلحتكم في هذه الفترة. فإذا تغييرات إيجابية، قرارات جيدة، وضوح رؤية، حساسات عالية، وعطاء وهدايا تأتي من الناس اللي حواليكم أو الشركاء. هذه الهدايا مش بالضرورة تكون مالية أو مادية بحدة، ممكن تكون معنوية أو روحانية. بالتوفيق للعذراء. عزيزي وعزيزتي مولود برج الميزان، ما هو عنوان عفوا برجكم العاطفي هذا الأسبوع؟ Empathy هو التعاطف. You feel and understand the emotion of others in the service of love. فإذا أنتوا عندكم تعاطف، بتشعروا بالآخر وبتشعروا بعاطفة الآخر وتتجاوبوا معها. هذا الأسبوع لازم تعملوا هذا الشيء، إما أنتوا عم تعملوه أو مطلوب منكم أنه تعملوا. باعتبار أنه تتفهموا أحاديث الآخر في خدمة الحب، تذكروا هذا الكلام حتى تستعملوه هذا الأسبوع. خليكن شعاركم. عاطفيا ميزان هذا الأسبوع عم يشتغل على صعيد العائلة، الأسرة، الأحباب، الأصدقاء. عم بحاول يكون كريم على نفسه، الأشخاص اللي بحبهم، عم بمد يد المساعدة، عم يعطي اهتمامات للعائلة، للأولاد. هناك نوع من الفرح والسعادة وتلقي خبر بخطوبة أو بتحديد أو بترسيم علاقة. بشكل عام الأشياء الدنيوية اللي كنتم مرتبطين فيها
من حب، غضب، حقد، غيرة، رح تحاولوا تتخلصوا منها بهالفترة وتغيروا أشياء كتيرة. أسبوع جيد وسعيد للميزان، للموازنة والعودة إلى التعاطف. بالتوفيق للميزان. عزيزي وعزيزتي مولود برج العقرب، شو مخبي لكم هيدا الأسبوع؟ elevation هو عنوان أسبوعكم. شو معناته؟ You are making the conscious decision to release your vibration of love. elevation هو التعالي، مثل الأسانسير elevator elevation elevate لما تعلى بالتفكير، بالذبذبات العالية، بالإيجابية، بالطاقة الإيجابية. إذا عقرب عندكم نوع من الوعي، حيصير فيه صحو، وعي للعلو، علو مقام، علو فكر، علو طريقة تصرف مع الحبيب، مع الشريك، مع العائلة. جزء أول كنتوا تعلقوا بالمشكل، بالخناق، بالسفل، بالأسفل، بالطاقات السلبية. هلأ بدكم تعلوا إلى الطاقات الإيجابية، وهذا شيء جيد ورائع جدا. رح تتخلصوا من الأشخاص اللي قدموا لكم مساعدة مشروطة بشروط لها تأثير على صحتكم، على حياتكم، على مالكم، ولكنها اجت عن طريق انه لا نحن بنحبكم، فهلا رح توعوا، رح تصحوا، رح تفيقوا، رح تواجهوا الشركاء اللي عم يستغلوكم. عندكم دورة حظ جيدة وإيجابية، لقاء عاطفي مع الدلو الجوزاء أو الحوت، وتحديد مع الحمل والجوزاء. أسبوع حب لطيف، بداية حب جديد، جلب السعادة لإلكم، وتغييرات كتيرة رح تملوا فيها عقرب. هيدا الأسبوع رح تفتح لإلكم باب جديد للشراكة والحب والعاطفة. اكتبوا لي بالتعليقات شو عم بصير معكم. القراءات الخاصة لاقولي على www.mjtarot.com. عزيزي وعزيزتي مولود برج القوس، ما هو عنوانكم هيدا الأسبوع؟ هارموني، النغم أو التناغم. You are able to feel loving balance connection with everything. إذن هذا الأسبوع عندكم تواصل روحاني، عاطفي، موسيقي، رومانسي، رواء، هدوء، إحساس بالمحبة، محبة الناس لإلكم، بمحبتكم بالناس، بالتغيير مع الناس. بتمنى لكم أسبوع عاطفي سعيد. خلينا نشوف شو رح يصير معكم. علاقة جديدة يتقدم للبعض منكم. هذه العلاقة تحدد المستقبل، ممكن هذا الزواج أو هذا الارتباط أو حل مشاكل زواج عائلية أو خطوبة ما كانت كتير مركزة معكم، الآن قد تكون أفضل. بعد الأشياء اللي كانت مسيتكم وفيها أطماع وغدر وعلاقات للجنس فقط، رح تجربوا تنظفوا تتخلصوا منها، أو ربما الشركاء هن رح يرحلوا ويلاقوا بعض الشركاء الآخرين لأنه اكتشفتوا أنه استغلوكم. علاقتكم مع السرطان فيها بعض المشاكل. علاقتكم مع الحوت والحمل والجوزاء أفضل بكتير. دولاب الحظ معكم عاطفيا، وقد يتألف نوع من الشراكة العاطفية اللي فيها أيضا شراكة عملية. بالتوفيق للقوس. عزيزي وعزيزتي مولود برج الجدي، ما هو عنوانكم العاطفي هذا الأسبوع وشو مخبيلكم؟ خلينا نشوف. فإذا الجدي integrity، شو معناته؟ You demonstrate the truth honestly of the soul and manifest love with your every action. So, integrity هي المصداقية. أنتم توصلوا الحقيقة بمصداقية من القلب، وتحاولوا تحققوا أو ترفعوا الحب بالتصرفات اللي بتقوموا فيها. يعني تصرفاتكم ستنبع من مكان هو محبة، هو طاقة إيجابية هذا الأسبوع. أكيد هذا عند البعض مش الكل، نتأمل أن يكون الكل. جدي أسبوع حافل بالسعادة، بناء لحب جديد، استقبال مولود أو طفل جديد، بشائر جيدة، تركيز على العلاقات، تأسيسها بشكل جيد من البداية إلى النهاية. أما الشخص اللي استغلكم لفترة وكان كبرياء أو عالي وحكم عليكم بطريقة سيئة، فقد خرج من حياتكم إلى الأبد.
هذا البناء الجديد للحب والعاطفة عليكم استقباله. اتركوا الماضي وراكم وتطلعوا إلى الأمور الجديدة. بالتوفيق للجديد. دلو بليز اعملوا اشتراك شير ولايك سبسكرايب على الجرس ليجيكم إشعار البث المباشر. شو عم بصير مع الدلو؟ ما هي نصيحة الدلو هيدا الأسبوع؟ التعاون cooperation. In your quest to manifest the energy of love, you realize that every person and experience has value. في أثناء بحثكم لتحقيق هذا الحب أو المحبة أو طاقة الحب والمحبة رح تعرفوا وتتعلموا إنه كل إنسان تتعرفوا عليه تكتسبوا منه أو تتعلموا من الدرس تبعه خبرة جديدة تكتسبوها إما لحياتكم العادية أو العاطفية أو الاثنين مع بعض. كلام جميل. حظ موفق للدلو. خلينا نشوف شو مخبى للدلو هذا الأسبوع. عزيزي وعزيزتي مولود برج الدلو، خروج من الصعوبات أو المصاعب أو العلاقات القديمة اللي مرت عليكم فيها صعوبة والآن عم تمر بتغييرات. بدكم تاخدوا شوية وقت إلى أن تتحرروا من هالقيود العاطفية اللي كانت مرتبطة فيكم، زعلتكم أو الملل اللي كنتوا عايشينه أو الوحدة أو الإحساس بالارتباط بأشخاص ما عطوكم حقكم. في الأيام القادمة أو الأسابيع القادمة حب جديد قادم، ربما يكون دلو أسد حوت أو حمل، رح يقدم لكم محبة جديدة، عرض لزواج، خطوبة، قد يكون متزوج أو متزوجة أو عم بيطلق أو عم بتطلق، أو قد يكون شخصية أنتم بدكم تتجوزوها تجيبوا منها أولاد أو هن already عندهم أولاد. بالتوفيق للدلو. وأخيرا وصلنا إلى برج الحوت. بليز اعملوا اشتراك شير لايك سبسكرايب على الجرس ليجيكم إشعار البث المباشر. ما هو عنوان أسبوعكم برج الحوت؟ tolerance التحمل. شو بدكم تحملوا؟ You appreciate other point of view because you sense the love in everyone. أنتم من الأشخاص اللي بتقدروا وجهة نظر الآخر لأنه بتحسوا المحبة في كل شخص. يعني ما بتدفشوا الناس، بتقعدوا بتعملوا كراهية أو عدوانية، لا ما بحب وجهة نظرك، لا ما بدي أسمع وجهة نظرك. حاولوا تكونوا منفتحين أو حاولوا تكونوا منفتحين وتتسمعوا إلى وجهات نظر كل شخص. شو ناطركن هيدا الأسبوع يا ترى؟ ناطركن تغييرات كتيرة والخروج من العزلة والخروج من تحول من الأشخاص اللي ما كانوا عم يعطوكن حقكن والنظر إلى المستقبل. في منكم كم تطلق أو عم بتطلق للآن ما عارفة بأي اتجاه بدها تبحث، تخاف من الوحدة، تخشى من الانعزال، ولكنها دائما تبحث عن الحب. أحيانا تبحثوا عن الحب في العلاقات الثلاثية، علاقات ثنائية، علاقات رباعية، وأحيانا تقعدوا لوحدكم ما عارفين شو بدكم تعملوا. آن الأوان لتجدوا الحلول وتعرفوا قيمة نفسكم، ترفعوا من شأن نفسكم وتقرروا بأي اتجاه رايحين وتتكلموا الحقيقة في الحب والعاطفة. اتصالات بتجيكم من ناس كتير وبدأ شراكة جديدة للحوت للبعض منكم. بليز اعملوا اشتراك شير لايك سبسكرايب على الجرس ليجيكم إشعار بث مباشر. بحبكم كتير، بشوفكم يوم الأربعاء. سلام.